عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والله ومسهلا وحياكم الله في فيديو جديد معي أنا عبد الله الغفيص. واليوم مقارنة، لكن مقارنة بالكاميرات تكون بين الايفون ال 11 برو ماكس وكذلك الهواوي البي 40 برو والجالكسي الاس 20 الترا. وطبعا قبل ما تكمل الفيديو يا ليت تشترك بالقناة إذا كنت غير مشترك وتفعل جرس التنبيهات عشان يوصلك كل جديد. وهالمرة بيكون عندنا لجنة تحكيم أو لجنة الاختيار وتقييم الصور، المصور عبد العزيز شدوخي وكذلك صهيب حيدر وأنا ثالثهم. كذلك حطينا 3 صور في تويتر عشان يكون في تصويت الجمهور يكون على هذه الصور، فعشان الاختبار يكون مشترك بيننا. طيب الآن خليني بتكلم عن مواصفات الكاميرات كأرقام بشكل سريع من ناحية المزايا، ثم بننتقل لاختبارات التصوير لأنها هي الأهم هنا. وبنهاية الفيديو في كلام بيهمك بشكل كبير خاصة حول هالمقارنة واختبارات التصوير بشكل عام. فنبدأ مع مواصفات الكاميرا الخلفية للهواتف. فعندنا 4 كاميرات بالخلف الهواوي البي 40 برو، كاميرا الالترا فيجن بدقة 50 ميجا بكسل، وكاميرا سينمائية بدقة 40 ميجا بكسل، وكاميرا التقريب بدقة 12 ميجا بكسل. وعندك كذلك كاميرا العمق ثلاثية الأبعاد، والهاتف يدعم تصوير الفيديو بدقة 4K مع 60 إطار بالثانية، والكاميرا الأمامية مزدوجة بدقة 32 ميجا بكسل مع عدسة العمق. ولو نتكلم عن الجالكسي الاس 20 الترا فعندك 4 كاميرات بالخلف بدقة 108 ميجا بكسل، وكذلك كاميرا التقريب بدقة 48 ميجا بكسل، وكاميرا واسعة جدا بدقة 12 ميجا بكسل، كاميرا العمق ثلاثية الأبعاد. والهاتف يدعم تصوير الفيديو حتى ال 8K مع 24 إطار بالثانية، والكاميرا الأمامية بدقة 40 ميجا بكسل. وأما الآيفون ال 11 برو ماكس فعندك 3 كاميرات بالخلف بدقة 12 ميجا بكسل للعدسة الأساسية والواسعة، وكذلك عدسة التقريب كلهم بدقة 12 ميجا بكسل مع تصوير فيديو 4K ب 60 إطار بالثانية، وكاميرا أمامية مزدوجة بدقة 12 ميجا بكسل مع عدسة العمق ثلاثية الأبعاد. ومواصفات الكاميرا بالآيفون ال 11 برو ماكس هي نفسها الموجودة في ال 11 برو. طيب الآن بعد ما شفت المواصفات والفروقات التقنية بالكاميرا بشكل سريع خلنا ننتقل لاختبار أداء التصوير، واللي أعتقد هو اللي بيهمك كمستخدم بشكل أساسي. فبداية عندنا 10 اختبارات أساسية لأوضاع مختلفة من التصوير، وهنا لازم تعرف إنه الاختبارات تمت على آخر تحديث لكل الهواتف وتم التقاطها بنفس المكان ونفس البعد والزاوية تقريبا. خلينا نبدأ بوضع التصوير التلقائي. فعندنا هنا صورة تم التقاطها بمكان خارجي وظروف إضاءة عالية مع جو غائم وتركيز على هدف بالصورة حتى يعطيك عزل للخلفية بدون استخدام عزل رقمي أو أي وضع مخصص للعزل. وكانت هذه الصورة من نصيب تقييم الجمهور، وحصلت صورة هواوي البي 40 برو على 42% من الأصوات، وبعدها صورة الاس 20 الترا 40% من الأصوات، وأخيرا الآيفون ال 11 برو ماكس. أما الصورة الثانية تم تصويرها بوضع الزاوية العريضة وتم التقاطها بمكان داخلي وبظروف إضاءة ممتازة. وهنا صورة الهواوي البي 40 برو حصلت على صوت واحد من لجنة التحكيم، بينما صورة الآيفون ال 11 برو ماكس حصلت على صوتين، ولذلك تقييمنا بيروح للآيفون ال 11 برو ماكس بسبب تواجد زاوية أوسع وكذلك وضوح الجميع عناصر الصورة. بينما البي 40 برو قدم عزل ممتاز لكن الزاوية ما كانت واسعة أو ما كانت الأوسع، ومعالجة الألوان ما هي جيدة جدا. أما الاس 20 الترا فأعطانا ألوان ممتازة ولكن السطوع مبالغ فيه، وكذلك تفاصيل الأجسام غير واضحة. والصورة الثالثة بالكاميرا الأمامية وتم التقاطها بوضع البورتريه من جميع الهواتف، وكانت النتيجة 3 أصوات لصالح صورة الهواوي البي 40 برو بسبب أنه أعطانا تون سكن أو لون الجلد طبيعي والعزل جميل وواضح، وكذلك أبعاد الوجه كانت أفضل من باقي الصور اللي جاية كأنها عريض الوجه مثل الاس 20 الترا، وأعتقد بسبب الزاوية أنها أوسع. كذلك فيها تنعيم مبالغ فيه واللون ما كان طبيعي. وكذلك الآيفون الوجه صاير طولي أو نحيف بزيادة لكن التون جيد، وما أعجبنا فيه أنه مسوي شارب أو حدة بزيادة، فالتفاصيل صايرة أضعف من غيرها. والصورة الرابعة تم التقاطها بالوضع التلقائي ولكن في تصوير داخلي وظروف إضاءة عالية، وهالصورة أيضا كانت من نصيب تصويت الجمهور، وحصلت صورة الآيفون ال 11 برو ماكس على 38% وهي أعلى نتيجة، ثم صورة الاس 20 الترا، ثم البي 40 برو. وهنا كان الهدف نشوف كيف الكاميرا تتعامل مع التباين والإضاءة العالية بالوضع التلقائي. ولو نجي للصورة والاختبار الخامس فأخذنا هذه الصورة بنفس الظروف اللي قبل ولكن قربنا للهدف بشكل كبير حتى نشوف التفاصيل القريبة وهي أشبه بتصوير الماكرو تقريبا. وهنا حصلت صورة الآيفون ال 11 برو ماكس على 3 أصوات من لجنة التحكيم بسبب تفاصيل وتباين جيد، كذلك مكان التركيز التفاصيل فيه واضحة. ولو نشوف صورة البي 40 برو الوسط فيه حدة لكن الأطراف مموجة تقريبا، وتفاصيل الصورة بشكل عام أضعف. ونفس الموضوع في صورة الاس 20 الترا لكن بوضع أقل
والتعامل مع التباين كان غير جيد. والاختبار السادس كان التصوير في ظروف إضاءة منخفضة، وهنا جربت بالبداية أن الصورة تكون بغرفة مظلمة بشكل كامل، وهنا يمكن صورة توضيحية عشان تعرف جو التصوير كيف كان. والملاحظ هنا أن البي 40 برو هو الوحيد اللي قدم لنا تفاصيل بسيطة جدا للأجسام. وهنا لو تسألني كيف الكاميرا بتجيب الإضاءة، الفكرة من التعريض الطويل والايزو العالي في جمع الضوء الموجود بالمكان من أي مصدر، يعني من فتحة الباب، من اللمبة الموجودة بالفيش، من أي مصدر يقدر يستقطب منه الإضاءة. طبعا بعد كذا شغلنا إضاءة بسيطة جدا وجربنا نصور من جديد، وهذا شكل المكان قبل التصوير، وهذه كانت النتائج. وهنا نشوف أن الوضوح والتفاصيل والفوكس الصحيح كلها كانت في صورة البي 40 برو، لكن حرارة اللون كانت بعيدة عن الواقع، وتقريبا المعالجة بشكل عام كان فيها مشكلة، وحصلت على صوتين مقابل صوت لصورة الايفون ال 11 برو ماكس، واللي قدمت ألوان جيدة وإضاءة متناسقة، لكن للأسف الجودة والحدة ضعيفة في الصورة الخاصة بالآيفون. أما الاس 20 الترا فالجودة ضعيفة، وكذلك الفوكس للأسف ما كان جيد. أما بالنسبة للألوان فكانت جيدة. طيب ننتقل للاختبار السابع اللي هو الوضع البورتريه أو العزل في الهواتف، وتم تجربته بنفس ظروف الإضاءة. وهنا حصلت صورة الجالكسي اس 20 الترا على 3 أصوات، فالعزل ممتاز جدا، التفاصيل بجودة عالية، وواضح التاج وكل أطراف الجسم، التعامل مع الألوان ممتاز. بينما صورة الآيفون كان فيها مشكلة بالعزل واضح، ومثل ما تشوف تم اقتصاص جزء من المجسم، لكن بالمجمل تعامل الكاميرا مع الصورة جيد كألوان وسطوع بغض النظر عن مشكلة العزل. وأما البي 40 برو فالعزل كان جيد، لكن أقل من الاس 20 الترا، صار في اقتصاص الجزء من التاج، وكذلك ما قدر يتفادى أو يتعامل بشكل صحيح مع العزل والإضاءة الخلفية. طيب الآن بنجي للاختبار الثامن، واللي عبارة عن صورتين تم التقاطهم بظروف مختلفة، ولكن التجربة التقريب والزوم. وهنا أول صورة تقريب 10 اكس بمكان داخلي على مجسم فيه تفاصيل وكتابات، وكانت هالصورة من نصيب تصويت الجمهور. طبعا ليش انه 10 اكس؟ علشان كل الهواتف قاعدة تدعم ال 10 اكس. طبعا هنا تصويت الجمهور حصل البي 40 برو على 43.9%، وبعده جاء الاس 20 الترا ثم الايفون. وكذلك جربنا صورة ثانية بظروف إضاءة مختلفة، وتم التقريب على علم السعودية من هذا المكان، وحصلنا على الصور التالية: تقريب ال 10 اكس، وكانت الأصوات الثلاثة كلها الهاتف الاس 20 الترا، كونه قدم لنا صورة بتباين ومعالجة أفضل خاصة للظلال. بينما البي 40 برو في تباين جيد، وكذلك الظلال جيد، لكن في تشويش وتنعيم على أطراف الكتابة ما تعاملت معها الكاميرا بشكل جيد. أما الآيفون 11 برو ماكس كان فيها تباين عالي ومشبعة الصورة بشكل مبالغ فيه، وكذلك حدتها ضعيفة مع أنها تحت أشعة الشمس، فالمفروض أنها تكون بشكل أفضل. لذلك نتيجة هذا الاختبار بتكون تعادل بين الاس 20 الترا والبي 40 برو. طيب الآن بنجي لاختبار الفيديو. عندنا اختبار تصوير بالوضع التلقائي، وحمل الهاتف باليد وتحريكه، ثم الاقتراب من أحد الأهداف عشان نشوف كيف تعامل الفوكس. وهنا كانت النتيجة لصالح الآيفون 11 برو ماكس، بحيث تعامل مع الفيديو بثبات أفضل، وكذلك الألوان والتفاصيل حتى في الفوكس. بينما البي 40 برو كان فيه اهتزاز واللون صاير بارد تقريبا، لكن كان تعامله مع الفوكس جدا رهيب. أما الاس 20 الترا فالفوكس للأسف للآن في مشاكل في التقاط التفاصيل. وأخيرا اختبار الفيديو بالتصوير البطيء، وهنا تم تقسيمه الجزئين: الأول تصوير 240 فريم وحمل الهاتف باليد، والثاني تصوير 960 فريم وتثبيت الجوال على قاعدة. وهنا تقريبا كان التصويت الأفضل للبي 40 برو بشكل عام من ناحية الألوان والحدة، فهو الأفضل، وكذلك ما في تكسير بالفريمات. والآيفون 11 برو ماكس طبعا تم تجربة التصوير بال 240 فريم بكل الحالتين. والاس 20 الترا كان أقل من البي 40 برو من ناحية الجودة وكذلك التفاصيل، وفي بعض التكسير بالفريمات. فإذا هذه نتيجة الاختبارات ومقارنة التصوير بين الهواتف. الشغلة المهمة اللي لازم انك تعرفها انه التصوير بشكل عام ممكن يتأثر بعوامل كثيرة، ممكن ظروف الإضاءة، بعد الهدف عن المكان، التركيز، وكذلك التحديث ومعالجة الجهاز. فحرصنا هنا على انه الاختبارات تكون متنوعة، وكذلك على قد ما نقدر نفصل بالنتائج، حتى لما نفضل صورة عن الصورة الثانية نوصل لك الأسباب وتقييم الصور أو النتائج الأخرى. والهدف هنا ان كل شخص يحدد وش الأفضل بالنسبة له، عشان ما يكون التقييم الخاص فينا هو التقييم النهائي. فتقدر أنت تقيم الصور حسب أسلوب التصوير اللي تتبعه أو الحاجة اللي تبي الكاميرا علشانها. فقبل نختم، شكرا لمتابعتكم الفيديو، وكالعادة شاركوني رأيكم بالتعليقات. شكرا لكل من صوت معنا على تويتر، وكذلك شكرا للجنة التحكيم عبد العزيز وصهيب. بحط روابط حساباتهم بوصف الفيديو. لا تنسون الاشتراك واللايك، وتصوتون للهاتف الأفضل من هذه الهواتف. اضغط على علامة التعجب الخاصة بالتصويت الظاهر الآن هنا بالفيديو، وأشوفكم في فيديو جاي، والسلام عليكم.